بن ارقم هو خدم هنا، والفكرة بدات منا وكان خدام عندي. بلال في عمره 42 سنة، بداية عندي الكومامبر خدمنا انا وواحد هنايا، فتحت في 2020 في كورونا، من بعد كورونا الحجر الصحي ما فتحنا حنايا. بصح الفكرة الثانية تاع موتزاريلا جات هكا في الفرامج، كنت انا نزيد هذو الاضافات. قبل ما يفتح كان يقول لي راح نديرو كذا وراح تشوف كراطه ان شاء الله شابه والله يبارك وكذا. نهار فتح اول من داخل اللي دوقتها الله يبارك ما شاء الله، عالمية تاع الصح، وعندنا بزاف ما شفناش حاجة كيما هذه. كاين بزاف هنا يجوا ما شاء الله، كاين مصرانم جاو من الوهران، جاو من الشرق، كاين نساء جاو الولاية قالوا لي اعطينا la recette كيفاه دير فيها هذه. هي الشربات هذيك نسيبي كنت نجيبها من عنده، كي جاب لي قلت له خلاص طيب المشروع هنا نديرو هنايا، تولي نتجه هنايا. قال لي ها كيف تخدم، عطاني la recette، زدت تسمى عطيت لها اضافه تسمى تاعي وما نخدمها في كونديا. عندي فايده عام وشي jamais درت لها حليب شكاير. طو أوه بلال زعيم أوه. ممكن نزيد ندير gruyère، gruyère هذايا شغل الفرماج اللي تابع مع الكودا ومع الموتزاريلا. هذه قاطيطه تسمى فيها trois fromages مع ال thon. نفس الاغرب زعما كيفاش ديرها زعما بوزلوف. الناس هي راهي تنتقد تقول لك باللي حنايا قلدنا ابو الارقم. ابو الارقم هو خدم هنا والفكرة بدات منا وكان خدام عندي وبدا zéro دينار معايا، ما قدرش يكمل هو في المشروع هذايا وانا كملت المشروع هذا تاعي. دوك يقول لك خلينا في الاضافات، انت كل يوم تاكل اللحم، تاكل لحم، تاكل خضرة، كل يوم واش كاين؟ انت كاع كي دير لها اضافات. انا كي درت اليوم زعما صباح كاين ب camembert و thon حشيه موتزاريلا، لقات استحسان عند الناس بزاف، ما كاش تما اللي دارها وما كاش دايرها في هذه المستوى الوطني. découvr يتها عند بلال هذه الاضافة هذه، الاضافة هذه لما يديروها نتحداهم كاع يتك اذا ما كلاوش عنده وزادوها. احنا ماذا بينا نديرو توسيعات و même temps كي نصيبوا الناس اللي تحب ال métier هذا وتخدم، وان شاء الله بالك مستقبلا يكون كاين محل واحد اخر، بالك في كل ولاية ان شاء الله.